مساء الخير متابعي شبكة كرة في كل مكان، وياكم حلقة جديدة من برنامج Off the Field. واليوم راح يكون ويانا النجم حسام مالك، لاعب نادي نوروز. كابتن حسام مالك، رمضان كريم عليك وعساك من عواده. حبيبي دكتور، رمضان كريم علينا وعليكم ان شاء الله وعلى العراقيين، واشكرك حبيبي على هاللقاء واهلا وسهلا بك حبيبي. كابتن، حنبلش وياك بفقرة الأسئلة السريعة، بس قبل ما أبلش بهاي الفقرة عندي سؤال لك: شنو أكلتك المفضلة؟ والله دكتور، اكلتي المفضلة اكيد السمك. بصراوي أكيد. ايه. السمك. اكيد. ميسي أو رونالدو؟ ميسي. كأس العالم ولا دوري الأبطال؟ كاس العالم. تسديدة من بعيد ولا مراوغة ناجحة؟ مراوغه ناجحة. هدف جميل أو فوز صعب؟ فوز صعب. تلعب أساسي ولا تحب تكون بديل مؤثر؟ تلعب اساسي اكيد. الدوري الإنجليزي ولا الدوري الإسباني؟ دوري انجليزي. مدرب صارم ولا مدرب قريب من القلب؟ مدرب قريب من القلب. تحب تكون مباراة كرة القدم للمتعة أو للفوز بالبطولات؟ اكيد للبطولات. شنو أول حلم كان عند الكابتن حسام مالك قبل ما يكون لاعب كرة قدم؟ والله اول حلم كان يعني اكيد تلعب بفرق جماهيرية وتمثل المنتخب. الحمد لله والشكر، مثلت فرق جماهيرية بس منتخب ما صاحت لي الفرصة. الحمد لله والشكر على كل حال. منو أكثر شخص دعم الكابتن حسام مالك في حياته؟ الوالد الله يحفظه ان شاء الله. الله يحفظ لك يا كابتن. حبيبي. أكثر لحظة حسيت بيها بالفخر بنفسك؟ اكثر لحظة من مثلت نادي الميناء ومحبه جمهور نادي الميناء. وين تحب تقضي وقتك حتى ترتاح نفسيا؟ لما الاصدقاء اكيد. من هو لاعبك المفضل وليش؟ اكيد ميسي. برأيك من أفضل لاعب في العالم حاليا؟ حاليا لامين يامال. فريقك المفضل؟ برشلونة. أفضل مباراة شفتها في حياتك؟ افضل مباراة ريال مدريد وبرشلونة 5-0. تفضل المهارة لو القوة البدنية داخل الملعب؟ المهارة اكيد. لو تختار لاعب عالمي واحد تلعب وياه مباراة واحدة، منو تختار؟ ميسي. شنو المركز اللي تحبه أكثر شيء بأرض الملعب؟ خلف المهاجم. شنو أصعب شيء بحياة لاعب كرة القدم؟ اصعب شيء يواجهه لاعب كره قدم الاصابة. تحب تشاهد المباريات وحدك لو ويا أصدقائك؟ لا، مع الاصدقاء اكيد. أفضل هدف شفته بحياتك وما تنساه؟ افضل هدف كريستيانو رونالدو ضد يوفنتوس double kick. أفضل هدف سجله حسام مالك؟ افضل هدف ضد النفط الوسط. باعتبارك لاعب وياك أربع لاعبين آخرين تشكلون فريق خماسي تشاركون بها بطولة عالمية، من هذول الأربع لاعبين الآخرين تختارهم وياك في فريقك الخماسي؟ بدأ من الحارس. الحارس شتيجن. تمام. راموس. تمام. رونالدو، ميسي. Okay كابتن، هسه اريد من عندك تختار لي تشكيله افضل 11 لاعب حسب وجهه نظرك بالعالم، ويا الخطة اللي تريد تخليها، والمدرب الافضل. مدرب اكيد جوارديولا. Okay. بالحراسة شتيجن. Okay. بويول، راموس، على اليسار مارسيلو، على اليمين دانيال الفيز، بوسكيتس، زيدان ونيستا، ميسي على اليمين وعلى اليسار كريستيانو ورونالدو ظاهر. كابتن حسام، نورتنا وشرفتنا بشبكة الكره، نتمنى لك الموفقيه بحياتك داخل وخارج المستطيل الاخضر. حبيبي دكتور، أشكرك ورمضان كريم علينا وعليكم، وربي يحفظكم ويحفظ الشبكة الكرة العراقية، وأتمنى لكم كل التوفيق.